اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں حافظ محمد عامر طارقی شاذلی تارکیہ جہانگیریہ روحانی مرکز کی جانب سے، جیسے کہ ہم نے ذکر کیا تھا کہ انشاءاللہ العزیز ہم کارڈ کا سلسلہ دوبارہ شروع کریں گے، تو اس سلسلے میں ہم آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوئے ہیں اور اللہ کے فضل و کرم سے پیر مرشد کی نگاہ سے دوبارہ کارڈ کا سلسلہ شروع کیا گیا ہے۔ تو جو لوگ کارڈ کروانا چاہتے ہیں وہ ہمارے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہمارے اسکرین پر دیے گئے نمبر پر 1 دن بعد، 2 دن بعد، 3 دن بعد، یا جیسے بھی جو لوگ رابطہ کرنا چاہتے ہیں اور ہماری ویڈیو ان تک دیر میں موصول ہوتی ہے تو وہ لوگ ہم سے اس وقت بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ یہ کارڈ کا سلسلہ مسلسل جاری رکھیں۔ انشاءاللہ کوشش کریں گے، آپ لوگ بھی دعا کریں کہ اللہ تعالی ہمیں یہ کارڈ کرنے کا سلسلہ جاری رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اب ہم کارڈ شروع کرتے ہیں، اور جو لوگ بعد میں ہماری اس ویڈیو کو دیکھیں تو بعد میں ضرور ہمارے اس عمل کو سنیں، انشاءاللہ سننے سے بھی بہت زیادہ ان کو فائدہ حاصل ہوگا۔ اللہم صلی علی محمد النبی الأمی وعلی آلہ المدار البدیع بدیع الدین بدیع الجمال قطب المدار مدار العالمین وبارک وسلم۔ اللہم صلی علی محمد النبی الأمی وعلی آلہ المدار البدیع بدیع الدین بدیع الجمال قطب المدار مدار العالمین وبارک وسلم۔ اللہم صلی علی محمد النبی الأمی وعلی آلہ المدار البدیع بدیع الدین بدیع الجمال قطب المدار مدار العالمین وبارک وسلم۔ اللہم صلی علی محمد النبی الأمی وعلی آلہ المدار البدیع بدیع الدین بدیع الجمال قطب المدار مدار العالمین وبارک وسلم۔ اللہم صلی علی محمد النبی الأمی وعلی آلہ المدار البدیع بدیع الدین بدیع الجمال قطب المدار مدار العالمین وبارک وسلم۔ اللہم صلی علی محمد النبی الأمی وعلی آلہ المدار البدیع بدیع الدین بدیع الجمال قطب المدار مدار العالمین وبارک وسلم۔ اللہم صلی علی محمد النبی الأمی وعلی آلہ المدار البدیع بدیع الدین بدیع الجمال قطب المدار مدار العالمین وبارک وسلم۔ اللہم صلی علی محمد النبی الأمی وعلی آلہ المدار البدیع بدیع الدین بدیع الجمال قطب المدار مدار العالمین وبارک وسلم۔ اللہم صلی علی محمد النبی الأمی وعلی آلہ المدار البدیع بدیع الدین بدیع الجمال قطب المدار مدار العالمین وبارک وسلم۔ اللہم صلی علی محمد النبی الأمی وعلی آلہ المدار البدیع بدیع الدین بدیع الجمال قطب المدار مدار العالمین وبارک وسلم۔ اللہم صلی علی محمد النبی الأمی وعلی آلہ المدار البدیع بدیع الدین بدیع الجمال قطب المدار مدار العالمین وبارک وسلم۔ اللہم صلی علی محمد النبی الأمی وعلی آلہ المدار البدیع بدیع الدین بدیع الجمال قطب المدار مدار العالمین وبارک وسلم۔ اللہم صلی علی محمد النبی الأمی وعلی آلہ المدار البدیع بدیع الدین بدیع الجمال قطب المدار مدار العالمین وبارک وسلم۔ اللہم صلی علی محمد النبی الأمی وعلی آلہ المدار البدیع بدیع الدین بدیع الجمال قطب المدار مدار العالمین وبارک وسلم۔ اللہم صلی علی محمد النبی الأمی وعلی آلہ المدار البدیع بدیع الدین بدیع الجمال قطب المدار مدار العالمین وبارک وسلم۔ اللہم صلی علی محمد النبی الأمی وعلی آلہ المدار البدیع بدیع الدین بدیع الجمال قطب المدار مدار العالمین وبارک وسلم۔ اللہم صلی علی محمد النبی الأمی وعلی آلہ المدار البدیع بدیع الدین بدیع الجمال قطب المدار مدار العالمین وبارک وسلم۔ اللہم صلی علی محمد النبی الأمی وعلی آلہ المدار البدیع بدیع الدین بدیع الجمال قطب المدار مدار العالمین وبارک وسلم۔ اللہم صلی علی محمد النبی الأمی وعلی آلہ المدار البدیع بدیع الدین بدیع الجمال قطب المدار مدار العالمین وبارک وسلم۔ اللہم صلی علی محمد النبی الأمی وعلی آلہ المدار البدیع بدیع الدین بدیع الجمال قطب المدار مدار العالمین وبارک وسلم۔ اللہم صلی علی محمد النبی الأمی وعلی آلہ المدار البدیع بدیع الدین بدیع الجمال قطب المدار مدار العالمین وبارک وسلم۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اوحی الی انہ سمعنا نفر من الجن وقالوا انا سمعنا قرآنا عجمیا یہدی الی الرشد فآمنا به
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقوى صمت وعزمت عليكم أجب يا جبريل بحق إن أعطيناك الكوثر يا درجة بحق فصل لربك وانحر يا رفت ما بحق نشان والابتريات في البحق يبدو هذا شد عليك ملك طليقا أنت تعلم ما في قلوب محك سليمان بن دور علي سن حاد شد يبدو يا سريع يا بديع على عجائب جبريل الجبار كريم ميكائيل القهار كريم إسرافيل الأسر كريم يا عذراء شن شن عداد ختم كريم بحق يا حي وقيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين برحمتك يا أرحم الراحمين كل حاضر الحاذر بحق يا حنان يا منان سبحانك لا إله إلا أنت يا ربي كل شيء يا من بيده ملكوت كل شيء بحق قافها يا عين صاد بحق حامي عين سن قال أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقوى صمت وعلي وزمت علي واجب يا جبريل بحق إن أعطيناك الكوثر يا درجة البحق وصل لربك وانحر يا رفت ما بحق نشان والابتريات في البحق يبدو حاجن عليك ملك طليقا أنت نعلم ما في قلوب من محك سليمان بن دور علي اسم حاد شد يبدو حيا سلو يا بديع على عجائب جبريل الجبر كريم قال القهر كريم إسرافيل الأسر يا عدل وشن شدينات جادوا خدم قريب من حق يا حي وقيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنا من الظالمين برحمتك يا أرحم الراحمين كل حاضر حاجة بحق حناني وأننا سبحانك لا إله إلا أنت ربي كل شيء يا من بيده ملكوت كل شيء بحق غافا يا عين صاد بحق حامي عين سن قال أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقوى صمت وعلي وزمت علي واجب يا جبريل بحق إن أعطيناك الكوثر يا درجة البحق وصل لربك وانحر يا رفت مائل بحق نشانك والابتريات كفيل بحق يبدو حادث عليك الملك طليقا أنت تعلم ما في قلوب محك سليمان بن دور علي سن حادث يبدو حيا سلو يا بديع على عجائب جبرائيل الجبار كان ميكائيل القهار كان إسرافيل الأثر كان يا عذراء شن جنات جادوا خرم قريب حق يا حي وقيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنا من الظالمين برحمتك يا أرحم الراحمين كل حاضر حاجة بحق حنان يا منان سبحانك لا إله إلا أنت يا ربي كل شيء يا من بيده ملكوت كل شيء بحق قافها يا عين صاد بحق حامي عين سن قال أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد والنبي فحسبنا أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقوى صمت وعلي وزمت عليكم أجب يا جبريل بحق إن أعطيناك الكوثر يا درجة بحق فصل لربك وانحر يا رفت ما بحق إن شانك هو الأبتريات كفيل بحق يبدو حاد شد عليك ملك طليقا أنت تعلم ما في قلوب من محك سليمان بن دور علي اسم حاد شد يبدو حيا سريع يا بديع على عجائب جبريل الجبار كريم قال القهار كان إسرافيل الأسر يا عدل وشن شدينات جادوا خدم قريب حق يا حي وقيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنا من الظالمين برحمتك يا أرحم الراحمين كل حاضر حاجة بحق حنان يا الناس سبحانك لا إله إلا أنت يا ربي كل شيء يا من بيده ملكوت كل شيء بحق غافا يا عين صاد بحق حامي عين سن قال أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه سمعنا نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد والنبي أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقوى صمت وعلي وزمت عليكم أجب يا جبريل بحق إن أعطيناك الكوثر يا درجة بحق فصل لربك وانحر يا رفت مائل بحق نشانك والابتريات كفيل بحق يبدو حادث عليك الملك طليقا أنت تعلم ما في قلوب محك سليمان بن دور علي اسم حاد شد يبدو حيا سريع يا بديع على عجائب جبريل الجبار كريم قال القهار كان إسرافيل الأسر يا عدل شن جدينات جادوا خدم قريب بحق يا حي وقيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنا من الظالمين برحمتك يا أرحم الراحمين كل حاضر حاجة بحق حنان يا منان سبحانك لا إله إلا أنت يا ربي كل شيء يا من بيده ملكوت كل شيء بحق كافها يا عين صاد بحق حامي عين سن قاف أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقوى صمت وعلي وزمت علي واجب يا جبريل بحق إن أعطيناك الكوثر يا درجة البحق وصل لربك وانحر يا رفت بالحق نشانك والابتريات كفيل بحق يبدو حاشد عليك الملك طليقا أنت تعلم ما في قلوب من محك سليمان بن دور علي اسم حادث يبدو حيا سريع يا بديع على عجائب الجبار كان القهار كان إسرافيل الأسر يا عدل وشن شدينات جادوا خدم قريب حق يا حي وقيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنا من الظالمين برحمتك يا أرحم الراحمين كل حاضر حاجة بحق حنان يا منان سبحانك لا إله إلا أنت يا ربي كل شيء يا من بيده ملكوت كل شيء بحق غافا يا عين صاد بحق حامي عين سن قاف
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه سمعنا نفر من الجن وقولنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي الله وآمنا به أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون وما شر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا نقوى وصمد علم وصمد علم أجبيا جبر الحكم نطوني قلق وسريا درجة الحكم صلي ربك ونحن يا رفت بالحكم نشان قلب دريات في الحكم يبدو حدث علقا والقط والقط عندنا علم في غلب محكم سليمان بالدور علي اسم حادث الشدي يبدو حياس يبني على عجب جبر الجبر قل والقهر قل سنة ولا سنة عدل وشمس الجنات جادوا خدم قريب حكي حي وقيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين برحمتك يا أرحم الراحمين كل حاضر حاجة قريب حكي حنان يونان سبحانك لا إله إلا أنت رب كل شيء يا من بيده ولا كل شيء بحكي كافي عين صاد بحكي حامي عين سن قال أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أن سمعنا فلم نجد وقال إن سمعنا قرآنا عجمي يهدي للرشد من النبي وحسبت أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون وما شر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا نقوى وصمد علوا وصمد علوا أجبيا جبر الحكم نطوني قلق وسريا درجة الحق وصلي لربك ونحن يا رب تمام الحق نشان قلب درياتني في الحق يبدو حلشن علقا مال مطولقا عندنا علماء في غلب محق سليمان من دور علي اسم حادث الشدي يبدو حياس يبدي على العجب جبر الجبر قال القهر قد يسنب لنا سرقا يعدل وشن جنات جادوا خدمنا بحق يا حي وقيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين برحمتك أرحم الراحمين كل حاضر حاجة قلب حق حنان ويانان سبحانك لا إله إلا أنت يا ربي كل شيء يا من بيده ملك كل شيء حق كافى عين صاد بحق حامي عين سن قال أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه سمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي للرشد فآمنا به فحسب أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا نقوى وصمد علم وصمد علم أجيب يا جبريل الحب نطواني كالقوسل يا درجة الحب وصلي لربك وانحره يا رب تمام الحق نشانك ولا بدرياتني في الحق يبدو حنش علقا ملك طولقا نندر علما في غلب من الحق سليمان بن دور علي اسم حادث الشد يبدو حياسر يا بريع العجاب جبريل الجبر قال القهر قال سلف لسر يعدل شين شاي جنات جادوا ختم قريب بحق يا حي وقيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين برحمتك أرحم الراحمين كل حاضر حاجة بحق حنان والناس سبحانك لا إله إلا أنت رب كل شيء يا من بيده ملك كل شيء حق غافا يعين صوت بحق حامي يعين سنقاف أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أن سمعنا فلم نجد وقال إن سمعنا قرآنا عجبا يهدي للرشد وآمنا به أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون وما شر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا نقوى وصمد علم وصمد علم أجيب جبر الحب نطواني قلق وسريا يا درجة الحق وصلي لربك ونحن يا رب تمام الحق نشان قلب درياتني في الحق يبدو حلش علقا ملك طولقا نندر علما في غلب محق سليمان من دور على الإسلام حاز الشد يبدو حياسر يا بريع العجب جبل الجبر قال القهر قال يسرب لا سرقا يعدل وشن شديد نادي ختم قريب بحق يا حي وقيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين برحمتك أرحم الراحمين كل حاضر حاجة بحق حنان وأنان سبحانك لا إله إلا أنت يا ربي كل شيء يا من بيده ملك كل شيء حق كافى عين صاد وحق حامي عين سن قال أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أن سمعنا فلم نجد وقالوا إن سمعنا قرآنا عجبا يهدي للرشد فآمنا به أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقوى وصمد علم وصمد علم أجيب جبريل الحق نطوينا كالقوسل يا درجة الحق وصلي لربك وانحر يا رب تمام الحق نشان ولا بدريات كفيله بحق يبدو حاسر علقا ملك طولقا نندر علما في قلوب محق سليمان بن دور علي اسم حادث الشد يبدو حياسر يا بريع العجب جبل الجبر قال القهر قال سنة ولا سرقا يعذ لو شن شدنا جادوا ختم قريب بحق يا حي وقيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين برحمتك أرحم الراحمين كل حاضر العاجل بحق حناني والناس سبحانك لا إله إلا أنت يا ربي كل شيء يا من بيده ملك كل شيء حق غافا يعين صاد بحق حامي عين سن قال أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أن سمعنا نفر من الجن فقالوا إن سمعنا قرآنا عجبا يهدي للرشد وآمنا به فحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون وما شر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقوى وصمد علم وصمد علم أجيب يا جبريل الحق نطواني كالقوسل يا درجة الحق وصلي لربك ونحن يا رب تمام الحق نشانك ولا بدرياتني في الحق يبدو حلش علقا ملك طولقا عندنا علما في غلب محق سليمان بن دور علي اسم حادث الشد يبدو حياسر يا بريع العجب جبريل الجبر قال القهر قال سنة ولا سرقا يعدل وشن جنات جادوا ختم قريب الحق يا حي وقيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين برحمتك يا أرحم الراحمين كل حاضرات حاجة بحق حنان ومنان سبحانك لا إله إلا أنت يا ربي كل شيء يا من بيده ملك كل شيء حق غافا يعين صاد بحق حامي عين سن قال أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أن سمعنا فلم من الجن فقالوا إن سمعنا قرآنا عجبا يهدي للرشد وآمنا به فحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون وما شر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقوى وصمد علم وصمد علم أجيب يا جبريل الحق نطواني كالقوسل يا درجة الحق وصلي لربك وانحر يا رب تمام الحق نشان ولا بدريات كفيله
بحكي يبدو حادث علي ملك طولي كان نظر علم في قلب محب سليمان بن داور علي اسمه حادث يبدو حياس يبري على عجب جبريل الجبر كان قال القهار قال إسراف لا سبق يعدل المشن شدنا الجال وقدم قريب بحكي يا حي وقيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين برحمتك يا أرحم الراحمين كل حاجة غير حاجة قال بحكي حنان يا أنا سبحانك لا إله إلا أنت يا رب كل شيء يا مميته ملك كل شيء حق كافة يا عيسى بحكي حامي عيسى قال أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل وحي لنا سمعنا كل مجن وقولنا سمعنا قرآنا عاجبا يهدي لرشد من نبي فحسب أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون يا معاشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقوى وسمد علم وسمد علم جبريل يحبنا أعطيناك الكوثر هذا الرجل يحب وصلي لربك وانحر يا رب تمائل بحق النشان ولا بتريات كفيل بحق يا بدوح حادث شد عليك الملك طلق أن تدعو لما في قلبهم بحق سليمان بن داور علي سمع حادث شد يا بدوح يا سريع يا بديع العجاب جبريل الجبر كان وقالوا قهر كان إسراف الأثر كان يعلم الشن شد النار جادو ختم قريب الحق يا حي وقيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين برحمتك يا أرحم الراحمين كل حاضر حاجة قال بحق حناني وأنا سبحانك لا إله إلا أنت رب كل شيء يا من يريه ملك كل شيء بحق كافة يا عين صاد بحق عمل وعين سن قال أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل وحي لي سمعنا كل من الجن وقولنا سمعنا قرآنا عاجبا يهدي إلى رشد من النبي وحسب أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون يا معشر الجن والإنس إن سرعة من درس من أقوى سمد علم وسمد عليكم أجب يا جبريل بحقنا طولين كالكوثر يا درج بحق وصلي لربك ونحن يا رب تعمل بحقنا جنة قلب درياتنا في الحق يبدو حرش عليك الملك طولين أندرى على ما في قلب محق سليمان بن داود عليه السلام حادث شنو يبدو حين يسري يوري على عجب جبريل الجبر كان القهر قال سنه سنه يعقل مشان شدنا جادو كان خدم قريب حكي حي وقيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين برحمتك أرحم الراحمين كل حاضر حاجة قريب حكي حنا يا الناس سبحانك لا إله إلا أنت رب كل شيء يا مميته ملك كل شيء حق كافة يا عين صاد بحق عمي وانسان قاف أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل وحي لنا سمعنا كل جن وقولنا سمعنا وقلنا عجبا يهدي الله سبحانه النبي وحسبت وأنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقوى وسمد علم وسمد علم جبريل جبريل بحق نطينك لكم هذا الرجل بحق وصلي لربك ونحن يا رب تعمل الحق نشان ولا تريد جبريل بحق يبدو حرش علق الملك طولك أن تدعو لما في قلوب محق سليمان بن داود عليه السلام حادث يبدو حياس يبدي على العجب جبر كلمة القهر كان يسلم أسكنك أثر قال يا عذل على شن شجنا جادو ختم قريب حق يا حي وقيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين برحمتك أرحم الراحمين كن حاضرات حاضرك بحق يا حنان يا الناس سبحانك لا إله إلا أنت رب كل شيء يا مميته ملك كل شيء بحق كافة يا عيسى بحق عمي يا عيسى قال أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلينا سمعنا فلم الجن وقالوا إن سمعنا قرآن عجمي يهدي الله سبحانه النبي وحسبت أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقوى وسمد علم وسمد عليكم أجب يا جبريل حقنا طواني قال لكم سريات رجل حق وصلي لربك ونحن يا رب تعمل بحق النشان ولا بدرياتني في الحق يبدو حرش عليك الملك طولك عندنا علم في قلب محب سليمان بن داود عليه السلام حارس يبدو حياس يوري على عجب جبر كان القهر قال يسأل الله سمع عدل وشن شدنا جادوا خدم كريم بحق يا حي وقيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين برحمتك أرحم الراحمين كل حاضر حاجة قال بحق حناني وأنا سبحانك لا إله إلا أنت يا رب كل شيء يا من بيده ملك كل شيء حق كافة يا عين صاد بحق حامي عين سن قال أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل وحي لنا وسمعنا كل من جن وقالنا سمعنا قرآن عجمي يهدي الله سبحانه النبي أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقوى وسمد علم وسمد علم جبريل جبريل الحمد لله لكم سريعا درج من الحكم وصلي لربك ونحر يا رب تمام الوحي ناشان ولا بدريات كيف الوحي يبدو حنش علق الملك طولك أن يدرن علم في قلب محك سليمان بن داود عليه السلام حنش يبدو حي أسرع يا بديع على عجابي جبريل الجبر قال القهر قال إسلام لا سرقي عند الله مشان شيلنا جاد ختم كريم بحق يا حي وقيوم لا إله إلا أنت سبحانك إن كنا من الظالمين برحمتك يا أرحم الراحمين كل حاجة حاجة قال بحق حنا يوانا سبحانك لا إله إلا أنت رب كل شيء يا مميت ولا كل شيء بحق كافة يا عين صاد بحق حامي عين صاد قال أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل وحي لنا سمعنا فمن الجن وقالنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي الله سبحانه النبي وحسبوا أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقوى وسمد علم وسمد عليكم أجب يا جبريل بحق نطواني كالكوثر يا درجة الحق وصلي لربك ونحر يا رب تمام بحق نشان ولا بدريات في الحق يبدو حرج عليك الملك طولك عندنا علم في قلب محق سليمان بن داود عليه السلام حدث يبدو حي يسري يبدي على عجب جبر كان القهر قال إسلام لا سري عدل مشان جنات جادوا ختم كريم بحق يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين برحمتك يا أرحم الراحمين كل حاضرات حاجة كريم بحق حنان يا ناس سبحانك لا إله إلا أنت رب كل شيء يا مميت ولا كل شيء بحق يا أبا عيسى بحق عمي عيسى قاف أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل وحي لنا سمعنا فلم الجن وقالوا لنا سمعنا قرآنا عجميا يهدي الله سبحانه النبي
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقوى السمع والبصر والعلم يا جبريل يحبنا طريق الكوثر يا دليل الحق وصلي لربك وانحر يا رب تبارك الحق ناشا ولم ترياتني في الحق يبدو حنش علق الملك طولق أن العلم في غلب من حق سليمان بن داود عليه السلام حادث يبدو حياة سريع يا بديع العجاب جبريل الجبر كان القهار كان إسلام الأسر يا عدل وشن شرينات جادوا خدم كان بحق يا حي وقيوم لا إله إلا أنت سبحانك إن كنا من الظالمين برحمتك نحن الرحيم كل حاضر كان بحق حناني والناس وأنك لا إله إلا أنت ربي كل شيء يا من ميره ملك كل شيء حق قابا يعني صبح حمي عين سن قال أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل حي لنا سمعنا كل وجه وقولنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقوى السمع علم جبيات جبريل المحب أطغيناك الكوثر يا درجة المحب وصلي لربك وانحر يا رب تمائل بحق إن شانك هو الأبتر يا كفيل بحق يا بدوح حاز شد عليك ملك طلقا أنت تعلم ما في قلوبهم بحق سليمان بن داود عليه السلام حاز شد يا بدوح يا سريع يا بديع العجاب جبل الجبر كلمة القهر كان السلام في الأسر يا عدل من شنشدينات جادوا ختم كان السفلي ختم كان بحق يا حي وقيوم لا إله إلا أنت سبحانك إن كنا من الظالمين برحمتك يا أرحم الراحمين كل حاضر على حاضر بحق حنان يا نان سبحانك لا اله الا انت يا رب كل شيء يا من بده ملك كل شيء حق غابا عين صالح حق حامي عين سن قال اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل اوحي الي ان سمعنا فنمن الجن وقولنا سمعنا وقلنا عجب يهدي الله شو من به افحسبتم انما خلقناكم عبثا وانكم الينا لا ترجعون يا معشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقوى السمع والبصر والعلم يا جبريل الحق طريق الكوثر يا دلال الحق وصلي ربي وانحر يا رب تمام الحق شاني اكبه الابتريات في الحق بالدوح وحاشر عليك الملك طلق أن أنزل علم في غلب من حق سليمان بن داود عليه السلام حاج يبدو حياة الجبريل على العجب جبريل الجبر كانوا القهر كان يسلم في السماء عدل وشن شدنا جادوا ختم كان السفلي ختم كان بحق يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنا من الظالمين برحمتك رحمة الرحيم كل حاضر على حاجة بحق حناني وأنا نسوان لا إله إلا أنت ربي كل شيء يا من به ملك كل شيء حق يا أبا عين صالح بحق عامي عين سنقاض أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل حي لي نسمعنا فنمن الجن وقال نسمعنا وقلنا عجب يهدي الله شو من به أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقوى السمع والبصر والعلم يا جبريل الحمد طريق الكوثر يا دليل الحق وصلي لربك وانحر يا رب تمام الحق نشان ولا ترياتني في الحق يبدو حاج عليك الملك طلق أن علم ما في غلب من حق سليمان من داود عليه السلام حاج يبدو حياة سليمان يبدو على العجب من الجبر كان بقال القهر كان يسلم لا سقي عدل وشن شدينات جادوا خدم كان بحق يا حي وقيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنا من الظالمين برحمتك رحمة الرحيم كل حاضر على حاجة بحق أنني وأنا سبحانك لا إله إلا أنت رب كل شيء يا من بيده ملك كل شيء حق غابا عين صالح بحق عامي عين سن قال أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل حي لي سمعنا فنمن الجن وقالوا إن سمعنا قرآنا عجبا يهدي الله شو من وحسبت أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقوى السمع والبصر والعلم يا جبريل الحق طريق الكوثر يا دليل الحق وصلي لربك وانحر يا رب تمام الحق ناشا ولا ترياتني في بحق يا ابن وحنش عليك الملك طلق أن أنزل علم في غلب من حق سليمان بن داود عليه السلام حدث يبدو حياة سريع يا بديع العجب جبل الجبر كانوا القهر كان يسلم لا سريع عند وشن جنات جادوا خدم قري سفلي خدم قري بحق يا حي وقيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنا من الظالمين برحمتك رحمة الرحيم كل حاضر على حاجة بحق حناني وأنا سبحانك لا إله إلا أنت رب كل شيء يا من به ملك كل شيء حق غابا عين صاد بحق حامي عين سن قال أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي سمعنا فنمن الجن وقولنا سمعنا وقلنا عجب يهدي الله شو من به أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقوى السمع والبصر والعلم يا جبريل الحمد طريق الكوثر يا دليل الحق وصلي لربك وانحر يا رب تمام الحق نشان ولا ترياتني فيه بحق يبدو حاسن عليك الملك طولق أن علم ما في غلب من حق سليمان بن داود عليه السلام حدث يبدو حياة سليمان يبدو على العجب جبريل الجبر كان القهر كان يسلم لا سرقي عدل وشن شدينات جادوا خدم ورئيس فلي خدم قال بحق يا حي وقيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنا من الظالمين برحمتك رحمة الرحيم كل حاضر على حاجة قال بحق أنني والناس وأنا لا إله إلا أنت رب كل شيء يا من يريد ملك كل شيء حق يا أبا عين صالح بحق حامي عين سن قال أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل حي لي سمعنا كل من الجن وقالوا سمعنا قرآنا عجبا يهدي الله شو من وحسبت أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقوى السمع والبصر والعلم يا جبريل الحمد طريق الكوثر يا درج بالحق وصلي لربك وانحر يا رب تمام الحق نشان ولا ترياتني في الحق يبدو حنش عليك الملك طلقا عندنا علم في غلب من حق سليمان بن داود عليه السلام حدث يبدو حياة البديع العجب جبر الجبر كانوا القهر كان يسلم لا سرقي عدل وشن شدينات جادوا خدم قري سفلي خدم قري بحق يا حي وقيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنا من الظالمين برحمتك رحمة الرحيم كل حاضر على حاجة بحق حناني وأنا سبحانك لا إله إلا أنت رب كل شيء يا من ملك كل شيء حق يا أبا عين صالح بحق من سن قال أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
قل أوحي إلي أن سمعنا فنم الجن وقالوا أن سمعنا قلنا عجيب يهدي ولا نسمع النبي وحسبت أنما خلقنا كما مسوا أنكم إلينا لا ترجعون يوم مسوا الجن والإنس سنعد من دنسون أقوى سمن علما سمن علما جميع أجر والحمد لله كلكم سريعا درج من الحكمة صلي لربك ونحن يا رب تمام الحكمة نشان ولا بدريات كبير الحكي يبدو حل شنو عدنا من طول كان يدرع علماء فقل بهم حك سليمان بن داود عليه السلام هذا شري يبدو حيا شري يبدي على عجب جبريل الجبر كريم كان قهار كان اسلام الأسر كان يعدل وشن شجنات جاد وخدم قري سفلي خدم قري بحكي يا حي وقيوم لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين برحمتك نحن رحم كل حاضر العاجل قلبي يحكي حنا يا الناس وان لا اله الا انت ربي كل شيء يا مولي ملك كل شيء حق يا ابا عيسى وحق يا عيسى قال اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل وحي لي انا سمعنا فنم الجن وقولنا سمعنا قلنا عجم يهدي ولا شباب النبي وحسب انما خلقناك بعمل سمونكم الي لا ترجعون يا معشر الجن والانس ان سنعد من درس من اقوى سمن علم سمن علم جميع جمال الحب نطوني كلام سريات من الحب وصلي النبي ونحن يا رب من الحب نشنا قلب دريات قبيله بحكي يا بدو حنش نعد من نطول كان ندر علم في قلب محب سليمان من دور علي اسمه حدث يا بدو حيا سريا ولي على عجب جبل الجبر كان قال القهر كان يسلم لا تسمي عدل وشن شين الند جاد خدم قري السفلي خدم قري بحكي حي قيوم لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين برحمتك يا ارحم الراحمين كل حاجه انا حاجه بحكي انني والناس وان لا اله الا انت رب كل شيء يا من به ملك كل شيء حق آباء عين صاد بحق حامي عين صاد قال أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلينا سمعنا فضل الجن وقال الناس سمعنا قرآن عجمي عند الله به أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون يا معشر الجن والإنس إن استطعتم من دون من أقوى سمن علما سمن علما جميع أجر والحمد نطوني كلكم سريعات من حب وصلي لربي ونحن يا رب تبارك بحقنا جان قلب دريات نفيله بحق يبدو حان شنو عرقا مالك طولك نظر على ما في قلب محق سليمان بن دور عليه اسمه هذا شنو يبدو حين يسر يبني على عجب جبر الجبر كان قال القهر كان يسلم لا سمي عدل وشن شرينات جاد وقدم قريب بحكي يا حي وقيوم لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين برحمتك يا ارحم الراحمين قل حاضر الحاج قلبي بحكي ان يا الناس وان لا اله الا انت ربي كل شيء يا من بيده ملك كل شيء بحكي كافة يا عين صاد بحكي حامي عين صاد قال اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل وحي إلي أن سمعنا فلم نجد وقالوا أن سمعنا قلنا عن جميع أهل الله وجمع النبي وحسب أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون ومشي الجن والإنس سنعدهم أنت أنفس من أقوى سمن علم وسمن علم جبيا جبريل الحكمة طولك الكوثر يا درج الحكمة صلي لربك ونحن يا رب تبين الحكمة نسأل الله بدرياتنا في الحكمة يبدو حنشن عليك الملك طولك عندنا علماء في قلب محب سليمان بن دور علي اسمه حال شدي يبدو حيا سري يبدي على عجب جبريل الجبر كان قال القهار كان يسلف نسلم يعدل وشن شدنا جاد وخدم قري سفلي خدم قري بحكي حي وقيوم لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين برحمتك يا ارحم الراحمين كل حاضر هذا قال بحكي ان الناس وان لا اله الا انت ربي كل شيء يا من به ملك كل شيء حكي ابا عين صاد بحكي من شن قال اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل وحي لي نسمعنا فمن جن وقالوا سمعنا قلنا قرآنا عجبي يهدي إلى الرشد من النبي وحسبت أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون يوم الشن الجن والإنس سنعد من درس من أقوى سمن علم وسمن علم أجب يا جبريل الحمد نطوني كلكم سريعات من الحب وصلي لربك ونحن يا رب تبارك الحمد نسأل قلب درياتنا في الحكي يبدو حنش عليك الملك طولك عندنا علماء في قلب محب سليمان بن دور علي اسمه حنش يبدو حين ياسر يوري على عجب جبريل الجبر كان قال قهر الإسلام لا سمي عدل شن شديد جاروا خلق من قريب حكي يا حي وقيوم لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين برحمتك يا ارحم الراحمين كل حاضر هذا قلبي حكي حنا يا الناس وان لا اله الا انت رب كل شيء يا من بيده ملك كل شيء حكي يا ابا عين صاد بحكي حامي عين صاد قال اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل وحي الينا سمعنا في المنجن وقلب الناس سمعنا قرانا عجبي اهل الله واسمع النبي وحسب انما خلقناكم عبثا وانكم الينا لا ترجعون يوم الشن الجن والانس سنعد من درس من اقوى سمن علم وسمن علم أجب يا جبريل الحب نطوني قال سري هذا الرجل الحب وصلي لربك ونحن يا رب تبارك الحب نشان نقول درياتني في الحكي يبدو حدث علقا والقا طلقا عندنا علماء في قلب من حق سليمان بن دور علي اسمه حدث يبدو حيا سري ولي على عجب جبريل الجبر قال قهر قال يسنا فلا سري عدل وشرشير الناد جاد وخدم قال سفلي خدم قال بحكي يا حي يا قيوم لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين برحمتك يا ارحم الراحمين كل حاضر هذا قال بحكي انني والناس وان لا اله الا انت رب كل شيء يا من به ملك كل شيء حكي يا ابا عين صاد بحكي حامي عين سنقاب أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل وحي إلينا سمعنا فالمنجن وقولنا سمعنا قلنا عجب يهدي ولا شمع النبي أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون يوم الشن الجن والإنس سنعد من درس من أقوى سمن علم وسمن علم أجب يا جبريل الحمد لله قال كوثر هذا بالحب وصلي لربك ونحن
يا رب تمام الحب نشان نقول البريات من كل الحق يا ابن حنش علي قال مالك طولك أن تدعو علماء بغلب من محب سليمان من دور عليه السلام حاز شدي أبو حيا سليا ولي على عجب جبران الجبر قال القهر قال الإسلام لا سمي عدل وشن شرين عجل وخدم وريس بلي قدم قري بحق يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين برحمتك أرحم الراحمين كل حاضر راجع قال بحق أنا والناس لا إله إلا أنت رب كل شيء يا من يريد ملك الغلو حق يا أبا يا عيسى بحق يا عيسى قال أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل حي لي نسمعنا كل جن وقلنا نسمعنا قرآنا عجبيا يهدي الأجمع النبي وحسب أنما خلقناكم وما سمناكم لله تروا يعني وما شد الجن ولا شد الشرع من دار السنة وصلوا عليه وصلوا عليكم أجب يا جبريل حبنا طونك القوس يا دلال بالحكمة صلى لربكم حرق ربكم وإن الحكمة نشان ولا بدري أجنبي بالحكمة يبدو حل شنو عليكم من طولك عندنا علماء في غلب من حكمة سليمان من دور عليه سبحانه شد يبدو حكمة سلي ولي على عجب جبريل الجبر كانوا قال القهر قال إسلام ولا تبغي عدل وشن جودنا جالوا غدا كان من حكي يا حي قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إنه من الظالمين برحمتك أرحم الراحمين كل حاضر الحاجة بحدنا وأن نسمع لا إله إلا أنت رب كل شيء يا من ولي ولا نقول شيء حق يا أبا يا عيسى وحق حمي يا عيسى قال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل وحي لي نسمعنا كل جن وقول نسمعنا كلنا عجم يهدي الله شوام النبي وحسب وأنما خلقناكم وسمناكم إلينا لا ترجعني معشر الجن والإنس إسرائيل أنت نفس منا قوسم بعلم وسم علم أجب يا جبريل وحمنا طونك القوس يا درج الحكمة صلى لربك ونحن يا رب تمام الحكمة نجانا ولا تريد بيبلو بحق يا أبو حان شنو عليك الملك طولك أن أنت علماء في غلب من حكم سليمان من دور علي سبحانه شدي أبو حيا سلي ولي على عجب جبر الجبر قال القهر قال سلي أبو سبحانه عدل وشن شدنا جاد قلم قال سلي قدم قال بحق يا حي قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين برحمتك أرحم الراحمين كل حاضر راجع لحق يا حنان يا من سبحانك لا إله إلا أنت يا ربي كل شيء يا من يريد ولا كل شيء حق يا أبا يا عيسى بحق حامي يا عيسى قال أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل وحي لي أن أسمعنا فلو نجد وقال الناس معنا قلنا عجمي يهدي الله سبحانه النبي وحسب أنما خلقناكم وما سمناكم إلينا لا ترجع عنا وشل الجن والإنس نسرع من دار سنة قوة سمع علم سمع علم أجب يا جبل الحمد لله إنك الكوسريا درجة الحكمة صلي لربي ونحن يا رب تبارك بحق الناس عن قلوب ترياتني في الحق يبدو حنشون عليكم والمطولك عندنا علم في غلب من حب سليمان بن دور عليه سبحانه شن يبدو حين سري ولي على العجيب من الجبر كن قال القهر كن إسلام لا سمي عدل وشن جرينان جادوا خدم قال السفلي خدم قال بحق يا حي قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين برحمتك أرحم الراحمين كل حاضر الحاجة قال بحق حنا والناس لا إله إلا أنت رب كل شيء يا من يريد ملك كل شيء حق يا أبي عيسى بحق يا عيسى قال أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل وحي لي نسمعنا فلو نجد وقول الناس معنا قل أنا عجب يهدي الله سبحانه النبي وحسب أنما خلقناكم وما سمنا إلينا لا ترجعون يا معشر الجن والإنس يسمع من دار سمنا قوسم علم سمنا علم جميع يا جبريل وحنا طينك القوسن يا درج بحق وصلي لربك ونحن يا رب تبارك حقنا جل وعلا تريان كفيل بحق يا عبد وحنا شنو عليك الملك طولك أنا علم في غلب محب سليمان بن دور عليه سبحانه شنو يا عبد وحنا سني ولي على جبريل الجبر قال القهر قال الإسلام لا سني عدل وشن جدنا جاد وخدم قريب يحكي يا حي قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين برحمتك أرحم الراحمين كل حاضر الحاجة قال بحكيان بحق يا حنان يا ونان سبحانك لا إله إلا أنت رب كل شيء يا من يريد ملك كل شيء حق يا أبا يا عيسى بحق يا عمي يا عيسى قال أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل وحي لي نسمعنا فلم الجن وقالوا الناس معنا قرآن عجبي يهدي الله سبحانه النبي وحسب أنما خلقناكم وما سمعنا ولينا لا تريعني وما شل الجن والإنس نسمع من دار سنة قوسم علم سمع علم أجبي يا جبريل الحمد لله طريق لكم شريعة دلال المحب وصلي لنبي ونحن يا رب تعالى الحمد لله سنة قلب جرياتنا فيه بحق يا ابن حنش على الملك طولك نزل علماء في غلب من حب سليمان بن دور عليه سبحانه شدي ابن حين سري ولي على عجب جبر الجبر كان قال القهر كان اسلام لا سمي عذرا شجنات جاد وخدم قال بحق حي وقيوم لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين برحمتك ارحم الراحمين كل حاضر عندك بحق حنا يا الناس لا اله الا انت رب كل شيء يا من يريد ولا كل شيء حق يا ابي عيسى بحق يا عيسى قال اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل وحي لي أنه سمعنا فلم الجن وقول الناس معنا قلنا عجمي يهدي الله سبحانه النبي وحسب أنما خلقناكم وما سمنا ولينا لا ترجعون يا معشر الجن والإنس يسمع من دار سمنا وسمنا علم سمنا علم جبي يا جبريل الحمد طوينا قال قوتر يا درج الحمد وصلي لربك ونحن يا رب الحمد نجان ولا برياد نبيل بحق يا وضوح سل على الملك طولك أن تعلم ما في غلب محب سليمان من دور عليه سبحانه يا وضوح سل يا بري على عجب جبريل الجبر قال القهر قال سلام لا سرقر يا عيد الله شن جرينا البقر قد فكر يا عيد الله شن جرينا جاد وخدم ما يصف لي خدم قال بحق يا حي قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين برحمتك أرحم الراحمين كل حاضر العاجل قال بحق أن الناس لا إله إلا أنت رب كل شيء يا من يديه ملاك كل شيء حق يا أبا يا عيسى بحق يا عيسى قال أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
قل أوحي إلي أنه سمع نفر من الجن وقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد والنبي فحسبوا أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون وما شأن الجن والإنس نستودعكم أن تنفسون قسم بعلم وسم علم واجب يا جبريل الحمد لله وأنك لكم سنيا درج الحمد وصلي لربك وانحرق يا رحمة ما يحب نهجا ولم تريات كبير بحق يا عبد حنش عليك الملك طلق نزل علم في قلوب من بحق سليمان بن داود عليه سبحانه سيدي عبد حنين سريا من جابر على عجب جبريل الجبر قال ميقال قهار قال إسرافيل أسر قال عادل والشيخ من شيء جنات جادو ختم قال السفلي ختم قال بحق يا حي قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ورحمة يا رحمن رحيم كل حاضر العاده قال بحق حناي وأنا سبحانك لا إله إلا أنت رب كل شيء يا من قريب أنا كل شيء حق يا أبي عيسى بحق يا عيسى قال أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه سمعنا نفر من الجن وقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد والنبي أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون يا معشر الجن والإنس نستودعكم من درجة من أقوى سمع علم سمع علم واجب يا جبريل الحمد لله وأنك لكم سنيا درجة علم حكم وصلي لربك وانحر يا رب سامي لحقنا سنة ولا ودري عدمي في نحكي أبدو حنشن عليكم والكن طولك أن تدعوا لما في قلوب من حكم سليمان بن داود عليه اسمه حاذا شدي أبدو حكم سلمي ولي على عجب جبريل الجبر قرم القهر قال إسلام الله سنة عدل وشن جدنا جاد وخدم قال السفلي خدم قال بحكي يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين برحمتك أرحم الراحمين كل حاضر هذا قال بحكي حناني والناس من لا إله إلا أنت رب كل شيء يا أمين ولا كل شيء بحق كافها يا عين صاد بحق عمي سن قاف اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله المدار البديع بديع الدين بديع الجمال قلب المدار مدار العالمين وبارك وسلم اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله المدار البديع بديع الدين بديع الجمال قلب المدار مدار العالمين وبارك وسلم اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله المدار البديع بديع الدين بديع الجمال قلب المدار مدار العالمين وبارك وسلم اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله المدار البديع بديع الدين بديع الجمال قطب المدان مدار العالمين وبارك وسلم اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله المدار البديع بديع الدين بديع الجمال قطب المدان مدار العالمين وبارك وسلم اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله المدار البديع بديع الدين بديع الجمال قطب المدان مدار العالمين وبارك وسلم اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله المدار البديع المدار البديع بديع الدين بديع الجمال قطب المدار مدار العالمين وبارك وسلم اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله المدار البديع بديع الدين بديع الجمال قطب المدار مدار العالمين وبارك وسلم اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله المدار البديع بديع الدين بديع الجمال قطب المدار مدار العالمين وبارك وسلم اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله المدار البديع بديع الدين بديع الجمال قطب المدار مدار العالمين وبارك وسلم اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله المدار البديع بديع الدين بديع الجمال قطب المدار مدار العالمين وبارك وسلم اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله المدار البديع بديع الدين بديع الجمال قطب المدار مدار العالمين وبارك وسلم اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله المدار البديع بديع الدين بديع الجمال قطب المدار مدار العالمين وبارك وسلم اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله المدار البديع بديع الدين بديع الجمال قطب المدار مدار العالمين وبارك وسلم اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله المدار البديع بديع الدين بديع الجمال قطب المدار مدار العالمين وبارك وسلم اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله المدار البديع بديع الدين بديع الجمال قطب المدار مدار العالمين وبارك وسلم اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله المدار البديع بديع الدين بديع الجمال قطب المدار مدار العالمين وبارك وسلم اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله المدار البديع بديع الدين بديع الجمال قطب المدار مدار العالمين وبارك وسلم اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله المدار البديع بديع الدين بديع الجمال قطب المدار مدار العالمين وبارك وسلم اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله المدار البديع بديع الدين بديع الجمال قطب المدار مدار العالمين وبارك وسلم اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله المدار البديع بديع الدين بديع الجمال قطب المدار مدار العالمين وبارك وسلم الحمدللہ آج اللہ کے فضل و کرم سے آج کارڈ کا پہلا دن مکمل ہوا، جیسا کہ ہم نے آپ سے ذکر کیا تھا کہ انشاءاللہ کارڈ شروع کریں گے۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم اور پیر و مرشد کی نگاہ سے الحمدللہ کارڈ شروع کر دی گئی ہیں، اور تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ ہماری اس ویڈیو کو شیئر کریں، اور اس کے علاوہ جو لوگ ہم سے کارڈ کروانا چاہتے ہیں وہ ہمارے نمبرز پر ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، اور تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ لازمی اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔